Salut les amis, j'espère que vous allez bien. معكم عزيزتي وراكم في فيديو جديد. الا كنتي انت ولا انت اول مره تشوف القناه ديالي تنقول لك مرحبا بك في القناه ديال عماد زنيتي. الهدف ديالها تعليمي 100%. ما تنساش تابونا تفعل الجرس باش يوصلك ديما الجديد. درس اليوم ان شاء الله ان بو سبيسيال غادي نشوفوا quelques phrases et quelques expressions pour bien exprimer la langue française في la différentes situations de la communication. غادي نشوفوا اهم الاسئله ولا اهم الجمل اللي تنطرحوهم اللي بواحد لا فاصون اللي هي سامبل، وغادي نوريك كيفاش دير تبدا تبدلها وتبدا تخدم بها. يعني غير ركز معايا وغادي تجيك ان شاء الله ساهل باذن الله. حاجه وحده، خلي لي كومونتير قول لي كي جاك لا فيديو، بارطاجي لا فيديو مع لا فامي ديالك وفي لي زامي ومع لي زامي ديالك في لونطوراج ديالك، هكا ان شاء الله باش كلشي يستافد وباش تعمل فائده ان شاء الله باذن الله. غادي نبداو على بركه الله. الوغ كيف قلت لكم اهم الاسئله في اللغه الفرنسيه، غادي نبداو بهاد الاداه هذه اللي هي كيسكو. كيسكو كيسكو تتعني ماذا. كيسكو تتعني ماذا، اتفقنا؟ ماذا كيسكو. ماذا فاش تبغي تقول ماذا شي حاجه، مثلا كيسكو تو فو. كيسكو تو فو. كيسكو ماذا tu veux. هنا لو فيرب vouloir. je veux tu veux. اريد انا اريد انت تريد. alors ماذا تريد. ماذا تريد كيسكو tu veux. اتفقنا؟ هنا عندي كيسكو tu fais. هنا لو فيرب faire. je fais tu fais il fait nous faisons vous faites il fait. اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ عقلوا على عطاكم الستر. ils font عفوا. هنا لو فيرب faire كيف قلت لكم tu fais تفعل يعني ماذا تفعل. qu'est-ce que tu fais. qu'est-ce que tu fais. qu'est-ce que tu veux. غادي ندوزو عاوتاني qu'est-ce que c'est. نرجعوا لهنا باش تفهموا. هادو تنديروا فيرب تنقدروا نديروا tu ولا نديروا no. اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ مثلا عفوا tu ولا vous. qu'est-ce que vous voulez. qu'est-ce que vous faites. ماذا تريدون. ماذا تفعلون. وتتبدل، تقدر تبدل لو فيرب. اتفقنا؟ دير اي فيرب كيف ما بغيتي. مثلا كيسكو تو بريفير. ماذا تفضل. كيسكو تو ام. ماذا تحب. كيسكو تو بوا. ماذا تشرب. كيسكو تو مانج. ماذا تاكل. كيسكو تو ريغارد. ماذا تشاهد. اتفقنا؟ ساهل ماهل هادشي هذا. شوف اللغه الفرنسيه راه ساهله، ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. غادي ندوزو كيسكو سي. كيسكو ما هذا. سي هو هذا معناته. كيسكو سي ما هذا. كيسكو سي. كيسكو سي ما هذا. كيسكو سا فو دير. كيسكو سا فو دير. سا فو دير يعني هذا. كيسكو سا فو دير ماذا يعني هذا. كيسكو سا فو دير ماذا يعني هذا. اتفقنا؟ ابخي عندي كيسكيليا. كيسكيليا ماذا إليا هناك. alors ماذا هناك. كيسكيليا نعودهم. qu'est-ce que tu veux. qu'est-ce que tu fais. qu'est-ce que c'est. qu'est-ce que ça veut dire. qu'est-ce qu'il y a. اتفقنا؟ عقلوا الله عطكم ستر على هاد لي كيسيون افيك هاد الاداه اللي هي كيسكو. غادي ندوزو هنايا بعض الاشياء، بعض الاسئله اللي تنطرحوهم مهمين. مثلا تقول له شي واحد تقول له شي حاجه، تقول له نسبا هي اليس كذلك. اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ هنا pourquoi pas لماذا لا. pourquoi pas لماذا لا. après عندي où se trouve معناتها باللغة العربية أين يوجد. où se trouve la mosquée Hassan II. أين يوجد مسجد الحسن الثاني. où se trouve ta ville natale. أين توجد مدينتك الأصلية ولا فين تولدتي. après عندي tu viens d'où. من أين أتيت. après عندي où étais-tu ولا تنقولوا où tu étais. où étais-tu تنديروا l'inversion de sujet. هنا لو فيرب être فاش في l'imparfait معناتها كنت j'étais كنت tu étais كنت. alors أين كنت يعني où شنو معناتها أين. عاوتاني هنا أين. نشوفوا وحدين اخرين. مثلا نقول لك où est votre cahier. أين دفترك. أين. اتفقنا؟ après عندي où habites-tu. أين تسكن. هنا لو فيرب habiter. j'habite tu habites. alors habiter هنا في البريزون. أين تسكن ولا أين تقطن. نعاودوهم هادو avec où se trouve. أين يوجد. tu viens d'où. من أين أتيت. où étais-tu. أين كنت. أين. اتفقنا؟
وابيتو أين تسكن أو أين تقطن. عقلوا الله يعطيكم السر مزيانين على هاد الأداة تنستعملوها فاش نبغيو نهضروا على المكان. اتفقنا؟ في مكان تنخدموها، يعني في واحد اليو تنخدمو أو. أبخي عندي مثلا تنقولو pourquoi tu ne réponds pas. pourquoi tu ne réponds pas. ولا تنقولو pourquoi tu réponds pas. pourquoi tu ne réponds pas. لماذا لا تجيب. إلا بغينا نقولوا لماذا لا تجيبني تنقول لك pourquoi tu ne me réponds pas. تندخل واحد مو. فهمتوا؟ pourquoi tu ne me réponds pas. لماذا لا تجيبني. ولا فاش نقولوا pourquoi tu ne réponds pas لماذا لا تجيب بصفة عامة. اتفقنا؟ alors عندي pourquoi tu fais ça. pourquoi tu fais ça. alors pourquoi شنو معناتها لماذا. pourquoi لماذا tu fais. هنا لو verbe faire تفعل ça هذا. لماذا تفعل هذا. pourquoi tu fais ça. ولا pourquoi tu fais comme ça. لماذا تفعل مثل هكذا ولا مثل هذا. pourquoi tu fais ça. اتفقنا؟ عقلوا عليها. pourquoi tu ne réponds pas ou bien pourquoi tu ne me réponds pas ou bien pourquoi tu fais ça ولا pourquoi tu fais comme ça. عقلوا عليها الله يعطيكم الستر. غادي نشوفوا واحدين اخرين ان شاء الله باذن الله. tu veux quelque chose. tu veux quelque chose. tu veux هنا le verbe vouloir. je veux أريد. tu veux أنت تريد. تريد شيئا ما. تريد شيئا ما quelque chose شيء ما. tu veux quelque chose. tu veux quelque chose. فاش تبغي تجاوب تتقول له oui je veux. oui مثلا je veux وتتقول له شنو بغيتي ولا non je ne veux pas. اتفقنا؟ quelle est votre décision. quelle est votre décision. هنا عندي هاد كال تتسول هي معناتها باللغه العربيه هو ما وهنا تنديروها مثلا اللي درنا دوزال او تتكون مؤنث ديسيزون حيت مؤنثه. انا قلت لكم ديجا في واحد الدرس اللي تيسالوا ب اي او ان راهم مؤنثين تقريبا كلهم. اس اي او ان وبالتي اي او ان هادو كلهم مؤنثين. يعني ديسيزون فيمينا يعني تندير كيلي فوتر ديسيزون. لاحظوا هنايا بروبليم تنقولوا لو بروبليم يعني مذكر تنقول لك كيلي طون بروبليم غير بال وحده ما تنديرش دوزال. اتفقنا ولا متفقناش؟ عقلوا على هاد الحوايج باش توليو تتعرفوا وقتاش ديروا هادي وقتاش ديروا هادي. alors quelle est votre décision. ما هو قرارك. pourquoi tu me regardes. pourquoi tu me regardes. لماذا تنظر إلي. اتفقنا؟ هاد مو تتعود عليا. لماذا تنظر. regarde le verbe regarder تنظر me ليا. quel est ton problème. شتوها هادي مذكر وهادي مؤنث حيت بروبليم مذكر وديسيزيون مؤنث درنا لها هادي. quel est ton problème. ما هو ولا ما مشكلتك. ما مشكلتك. الوغ هنا quel est ton niveau. quel est ton niveau عاوتاني درنا هادي مذكر علاش حيت نيفو مذكر تنقولوا لو نيفو. اتفقنا؟ quel est ton niveau. ما مستواك. اي ابخي عندي كيلكو زوتي تا هما تنستعملهم ولا تيتسموا دي برونو انتيروغاتيف اللي تنستعملهم باش نطرح اسئله. كاين كومون اللي هو كيف. كاين كوا اللي هو ماذا. كاين كومبيان اللي هو كم. اتفقنا؟ الوغ كومون كيف كوا ماذا كومبيان اللي هو كم. هادو سو سون دي كيسيون اللي تنستعملوهم ديما في لا كومونيكاسيون في لا لونغ فرونسيز. حاولوا تعقلوا عليهم الله يعطيكم السر. حاولوا تبداو حاول تعقل على البدايه ديالهم وبدا تبدل هاد الكلمات اللي وريتكم. حاولوا تعقلوا الله يعطيكم السر على هاد لا ميثود اللي تنوريكم وبداو تستعملوها في لا كومونيكاسيون. هذا هكا ما غاديش تلقى مشكله. انا متاكد غادي تولي تديباني راسك ماشي غادي تولي واعر. باش ما نكذبش عليك باش تولي واعر خصك تضبط قواعد اللغه الفرنسيه تضبط بزاف ديال الاشياء. مي باش تولي تديباني راسك كيف قلنا وما يبقاش عندك مشكل قدام الناس وتولي لا لونغ فرونسيز ماشي شي حاجه اللي تدير لك عقده ولا تتخلعك وتتخليك حشمان قدام الناس حيت ما تعرفش تجاوب. اتفقنا؟ كان معكم مزينتي. لا امل اللقاء بكم في فيديو جديد وفي دروس جديده. تنقول لكم السلام عليكم.